فكر، عم فكر. بشو عم تفكر؟ في شغلات مو ظابطة معي، ما عم تزبط. مثل شو؟ غنية الأرض بتتكلم عربي. كيف أرض وبتتكلم عربي؟ مبينة. طيب كيف مبينة؟ هلا الأرض مين ساكن عليها؟ نحن. ونحن شو بنحكي؟ عربي. معناها الأرض بتتكلم عربي، واضحة. والله برافو عليك، منيح اللي شرحت لي اياها لانه امبارح ما نمت الليل انا. ولو مين طلب مثل هالطلب؟ طيب في شغله ثانيه. تفضل. غنية لكتب اسمك يا بلادي على الشمس اللي ما بتغيب. ايه كيف زبطت معه؟ بده يكتب اسم بلاده على الشمس اللي ما بتغيب. كمان واضحة شريف. لك كيف واضحة؟ طيب بعمرك سمعت انه الشمس غابت؟ رح اشرح لك اياها اكثر. بعمرك سمعت انه الشمس ما غابت؟ طيب هو عفوا بكتب اسم بلادي على الشمس اللي ما بتغيب. الشمس اللي ما بتغيب، وهي الشمس بتغيب. اي والله مضبوط. والله تاريخ شاطر بالاغاني. ها؟ لا يا شريف، قضينا عمر ونحن نسمع هالاغاني، معقول ما نعرف معانيهم يعني؟ طيب بدي اسالك سؤال، اخر سؤال، اخر سؤال. تفضل تكرم عينك. غنية يا بلادي يا بلادي خدي شادي بكر ولادي، بتعرفه؟ لك في حدا ما بيعرف اي غنية؟ طيب ليش بالتحديد بدها تاخذ شادي ولوين بدها تاخذه؟ كمان واضحة شريف؟ لك كيف واضحة؟ طيب رح اشرح لك اياها. هلا اي بلد وقت اللي بيصير فيه حرب وبيصير فيه دمار وخراب، مين اللي بيدافع عنه وبيحميها غير اولادها؟ صح، بس سؤالي اشمعنى شادي بالتحديد؟